بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله الكورس بتاعنا ده هيبقى فيه جزئية الاوراكل ابيكس، وهيبقى كورس بسيط ان شاء الله ومنظم، وفيه هنعدي على كل جزئية واحدة واحدة. احنا هنحاول ما نسيبش حاجة، ولو في حاجة سيبناها في جزئية معينة وانتوا سألتوا عليها هنرجع نعملها تاني. وهنعمل الكورس على اكتر من ليفل، يعني ان شاء الله الكورس الستاندر بتاع الحاجات اللي محتاجينها الجماعة المبتدئين كلها هتتعمل الاول، وبعد كده هننشر الكورس، وبعد كده ان شاء الله هنحدد مواعيد معينه نبدا نكمل الليفل اللي بعديه عشان الناس ما تستناش. يعني الكورس هينزل مثلا في شهر 9، هنقول بعد كده لما نقف عند ليفل معين ان بدايه من شهر 10 هنبدا نعمل حاجات تانية، واحد واثنين وثلاثه واربعه. تمام. الناس اللي ما تعرفش اوراكل ابيكس، اوراكل ابيكس دي تكنولوجي جديده، هي بدات تنتشر قوي دلوقتي، بس هي شغاله من زمان من 2004 او اكتر، وعدت عليها اصدارات كتيره من اول 3 و2 و3 و4 و2 و4 و5 و5 و1 و5 و2، ولحد ما بدا الليفل ان هم يربطوه باسم الداتابيز نفسها. يعني من اول ابيكس 18 سموه 18 ليه، برغم ان كانت اخر حاجه هي 5 2، لانهم بداوا يربطوه باسم الداتابيز اللي بتطلع. فاوراكل ديفلوبر 18 طلعت ينزلوا الفيرجن اللي بينزل معاه افيكس 18، وهكذا لحد اخر اصدار اللي هو 19 و1 اللي هو اخر اصدار موجود اللي احنا شغالين عليه. طب للناس اللي ما تعرفش يعني ايه ابيكس، او مش عايزه تفهم الابيكس، جماعه بتوع اوراكل حبوا يربطوا الناس بتوع الويب ديفلوبمنت بالابيكس، ويب ديفلوبمنت ويب ديزاين بالابيكس. فعمل ايه؟ عمل رابطه ما بين الابيكس او الداتابيز اوراكل وما بين الويب تكنولوجي، فبيسمح لك انك تستخدم ال HTML وال CSS والجافا سكريبت كلها بمكتباتها، تمام، مع بي ال سيكوال كود بتاعك. فانت محتاج كبدايه عشان تشتغل ابيكس محتاج خبره بي ال سيكوال بسيطه جدا، تمام، وتبدا تمشي نفسك. والله انت خبرتك زادت في البي ال هتبدا تعمل شغل اكتر. اتعلمت شويه اتش تي ام ال هيفيدك ويزودك، اتعلمت شويه سي اس اس هيفيدك ويعلي معاك، اتعلمت جافا سكريبت هتعدي خالص وتبقى راجل ابيكس ديفلوبر كبير جدا. تمام يا جماعه، ده التسلسل. تمام. طب اشمعنى الابيكس؟ الابيكس اولا زي ما الناس عارفه كده بيسموها ويب بيزد. يعني ايه ويب بيزد؟ يعني انت مش محتاج يوزر انترفيس تشتغل عليها، زي مثلا السي شارب بيحتاجوا الفيجوال ستوديو، مش عارف حاجات تانية، الاندرويد بيحتاجوا اندرويد ستوديو. لا، انت بتشتغل على طول على البراوزر. تمام. وكمان الابيكس مبنيه بالابيكس، يعني كل اللي انت بتستخدمه وانت شغال جوه الابيكس هو موجود جوه الابيكس فعلا. تمام. وكمان ان هي حاجه لو كودنج، يعني هو بيخليك دايما تقلل كتابه الكود، فكل مدى بتلاقي حاجات بتتغير وبيزودوا حاجات وبيشيلوا حاجات، والحاجات اللي انت كنت بتعملها ب5 خطوات يعملها لك بخطوتين، والحاجات اللي انت كنت بتكتب لها كود ما دام بتستخدمها بسرعه يعملها لك على طول بويزرد. تمام. عشان يخليك تركز على البيزنس، انت مش محتاج ساعتها بقى انك تركز والله انا هعمل انسيرت وابديت وديليت ازاي، هو هيعملها لي. تمام. فالفكره كلها ان انت مستخدم حاجه لو كودنج وويب بيزد، فانت بتستخدم البراوزر بس. لو كودنج يعني بتكتب كود قليل جدا، طبعا سكيور جدا. تمام. وكمان ويب، فتقدر تعمل هوست بقى، تعمل ببلش، تعمل اي حاجه، مش محتاج واخد كل تكنولوجي الويب ومازال ويب، وفي نفس الوقت واخد كل قوه داتابيز اوراكل والبي ال سيكوال كود معاها. تمام يا جماعه. فحتى زي ما هو بيوضح لك كده ان هي لو كودنج، طبعا سهل جدا انك تعمل سوليوشن وسكسس بسرعه جدا لان الحاجه بسيطه، تقدر تعمل بروتايب بسرعه، وكمان بتقدم لك مصادر تعليم ما بين حاجات بتتعلم منها او ابلكيشن جاهزه بتستخدمها. والسبورت بقى جامد جدا جامد جدا مع الابيكس، رغم يعني زمان كنا ندور على حاجه نقعد بشهرين ثلاثه عم هنلاقي حد عاملها او لحد ما نجربها احنا ونتعلم. دلوقتي السبورت رهيب جدا. فسبورت كمان من ناحيتين، من ناحيه الجماعه بتوع الاوراكل والبي ال سيكوال كود، وسبورت مع الجماعه بتوع الويب ديفلوبمنت والجافا سكريبت. كل شويه تنزل بلجن، البلجن دي اللي هي الفكره مش موجوده في اي لغه برمجه على قد علمي عشان ما افتيش يعني، ان انت عملت ايتم معين فانت عايز تضيف فيتشر معينه فكنت بتعملها بكود، فلا يروحوا عاملين لك بلجن الايتم ده جاهز تنزل تستخدمه وتعمل له امبورت عندك في الابلكيشن، فيبقى اكنه ايتم من اصل الابيكس. ومش بس كده، البلجن دي عباره عن ايتم، عباره عن بروسيس، عباره عن ريجن، عباره عن كل حاجه جوه الابيكس تقدر تتعمل لها بلجن. دايناميك اكشن، في بلجن دايناميك اكشن، دايناميك اكشن عباره عن تشارت، دايناميك سوري، بلجن عباره عن تشارت، بلجن عباره عن ايتم، بلجن عباره عن بروسيس، بلجن عباره عن ريجن. تمام. فكل حاجه، كل كومبوننت جوه الابيكس تقدر تلاقي لها بلجن، وبلجن مشهوره جدا وبيبقى معمول لها تيست وبيبقى عامل لك شرح ليها. تمام. ولما البلجن دي بتتشهر قوي وتبقى الناس بتستخدمها تلاقي الفيرجن الجديد حطوها كانها بيلت ان. تمام. فالابيكس تكنولوجي جميله جدا، بدات تجذب الجماعه بتوع الاوراكل فورمز القدام عشان
السوق ما عادش طالب الاوراكل قوي، بالذات بسبب شكل الانترفيس بتاعه، او بسبب ان هم عايزين يعملوا حاجه اونلاين وتبقى شغاله على الويب. وبدا يجذب الجماعه بتوع الاي دي اف لان لقوا صعوبه في الريندرنج، وياخد وقت في الريندرنج، وطبعا محتاج يتعلم جافا عشان يشتغل. انت في الابيكس ما انتش محتاج ريندر، انت ممكن تبقى بتعدل لايف واليوزر شغال، يعني اليوزر شغال على الصفحه وانت بتعدل جواها، اول ما بتعمل رن الصفحه بتتغير عند اليوزر. تمام. وبدا كمان يجذب الجماعه بتوع الويب ديفلوبمنت اللي هو بيشتغل بي اتش بي بقى، يشتغل اي حاجه ثانيه، لقى القصه سهله هنا، مش محتاج يكتب كود عشان يعمل ابديت وانسيرت وديليت، الكلام ده كله سهل، فبدا كمان يجذب الجماعه بتوع الديفلوبمنت. تمام. فالابيكس تكنولوجيا جميله جدا، تكنولوجي ماشيه بسرعه رهيبه جدا، المرتبات بتاعتها كبيره جدا لان العدد قليل، يعني هي مرتباتها كبيره دلوقتي لان العدد قليل. انت تتكلم وتسال على اوراكل ديفلوبر في ناس كتيره جدا مع احترامنا ليهم، انما الابيكس ناس قليله قوي. فان شاء الله ممكن بيبقى فرصه كبيره للناس اللي هي لسه بادئه فريش ان هي تبدا تلاقي شغل، لان الابيكس ناسه قليله، بس طبعا زي ما ناسه قليله فرصه قليله، بس فرصه بتبقى كويسه جدا. تمام يا جماعه، ان شاء الله احنا هنبدا نمشي في الكورس بتاعنا ونعمل ونعدي على كل حاجه ان شاء الله. ولو في حاجه احنا عديناها بدون قصد اسالوا عليها واحنا نرفعها، نعمل لها فيديو ونرفعها. وان شاء الله الكورس ده هيبقى كورس مستمر. يعني ايه كورس مستمر؟ يعني هو ان شاء الله هيبقى سعر ثابت، بس انا كل مره هعدل عليه واضيف عليه. يعني الليفل الاولاني هينزل بالحاجات الستاندر اللي الناس المبتدئين عايزينها، نبدا بعد كده نعمل جزء السكيورتي، ونبدا نعمل جزء التمبلت والسيمز، ونبدا نعمل جزء ادفانسد، ونبدا نعمل جزء مشاريع. فان شاء الله الكورس ده هيبقى مستمر معانا. وانا اتعرض عليا كتير اعمل كورسات اونلاين بسعر هيجيب لي اكتر من سعر الكورس، بس انا قصدت ان انا اعمل الكورس عشان يبقى مرجع للناس، لان في ناس كانت شافت الكورس بتاعي القديم اللي موجود على يوتيوب، بس كان كورس لايف وناس بتسال، وكانت الفيديوهات كبيره حجمها كبير وما كانتش متنظمه، مش معمول لها فهرس. فقصدت ان انا اعمل الكورس بالطريقه دي. وزي ما قلت لكم الكورس هيبقى مستمر، وان شاء الله هنبدا نرفع عليه فيديوهات باستمرار، مع كل فتره كده هنقول ان احنا بدايه من شهر واحد او شهر اثنين او شهر ثلاثه هنبدا نعمل حاجه معينه. وهنبدا نسمع من الناس اقتراحات على الفيديوهات، ونبدا نسمع منهم اقتراحات على المشاريع اللي هم عايزينها ونعملها لهم برضه. تمام يا جماعه، ان شاء الله الكورس يكون مفيد للناس كلها، ويبقى بيفتح للناس فرصه عمل كويسه، وللناس اللي هي كويسه وفاهمه في الابيكس فهيبقى مرجع ليها لما يحب يرجع لحاجه معينه، لان كل نقطه هتبقى موجوده ان شاء الله بالتفصيل. ولو في اخطاء يا جماعه، دي نقطه مهمه جدا، لو في اخطاء في الابيكس غلطه مني ولا حاجه اكتب لي وقول لي، لان الابيكس كل شغلنا فيه سيلف ستادي. تمام. ففي حاجات وانا بشرحها لكم كنت بشرحها وبجربها الاول لان انا ما احتجتهاش وما استخدمتهاش. تمام. فان شاء الله ان شاء الله كل حاجه او كل معلومه جديده في الابيكس هنضيفها في الكورس ده، والكورس ده يبقى مستمر معانا ويبقى مرجع للناس كلها. ويا رب يا رب المحتوى يعجبكم، وانا متقبل الاقتراحات كلها، واي حاجه هتطلبوها هنعملها ان شاء الله. يعني برضه هنعمل مجموعه كده او جزء في الكورس للحاجات الادفانسد للناس اللي بتسال عليها. تمام. وبرضه هنفضل مستمرين في الحاجات اللي بنرفعها على اليوتيوب مجانا عشان الناس التانية اللي مش هتقدر تشتري. وبرضه الناس السعر هيبقى بالنسبه لها غالي، هنبدا نعمل كوبونات خصم للناس الطلبه اللي مش عايز اللي مش قادر والكلام من ده، هنبدا نعمل له كوبونات ان شاء الله. يا رب يا رب المحتوى يعجبكم ويكون فرصه خير للناس كلها ان شاء الله. السلام عليكم.